هاي واحد تردين اندومي مال على باريس، اصير لك اندومي صدق كذي. ما اشتكي الجريدي. وين تريد بال50؟ اروح انا اشتري دوم على باريس. شو تشتري؟ الدوم على باريس. شو تسوي الاندومي؟ ابي اشتري. طيب. طيب. ايه. زين سؤال. شنو؟ اكو واحد يبوق له واحد بواق؟ لا. كان شلون تريد تبوقني؟ انا بقيت حتى اشتري دوم على باريس. والله خليك قتلتك اليوم باريسية والله. حيوان. وين روحي؟ صدق اصير لك اندومي. هلا هلا، وبما تخابر جاي ويا ست الحسن هاي. ابو المولد هذا. وابو المولده شو جبتها؟ انا صار اسبوع اقول لك اخذني cosmetic، ما تاخذني. بعد ماكو، وانا رايحة زعلان لاهلي. خل بس احاجيك، خل احاجيك. هذا اندومي على باريس. ايه. جبته وين؟ جبته لك. إيه. حتى تطبخينه. ايش قد حصلت بيه؟ 50,000، هاي 50 لك. زين؟ بعد ما اسويها. عاد بعد ما اسويها. ابد ما تنعاد. لا عادة بعد ما اخذ بالبيت. يلا هذا. صار، يلا روح، صار بعد، يلا بعد يلا. روح صار. هذا هو.